دكتور محسن، جالك جواب النهارده مسجل، انا استلمته لك بدل ما تخبط مشوار للبوست. جواب؟ متشكر جوي. مالك يا دكتور محسن؟ في حاجه ضايقتك؟ لا ابدا، زي ما تقولي عملت مشاوير كتير النهارده. باين عليك. قولي بقى اشتريت ايه؟ يعني فضلة خيرك، يعني شويه خضار وفاكهه. مش معقول، اوعى تقولي انك بتعرف تطبخ. الحقيقه انا بعرف اطبخ. ده انت كده تبقى عريس لقطه يا دكتور. عن اذنك دكتور محسن، هو ايه المجلات دي؟ دي مجلات طبيه يعني عشان شغلي. علشان كده بالانجليزي. تعرف لو كانت بالعربي كنت استلفتهم منك. يا سلام، لو عايزه مجلات عربي اجيب لك. متشكره قوي، كتر خيرك. عن اذنك دكتور محسن، هو الجواب ده من مين؟ الجواب ده من لندن، من اخوي حسن. علشان كده مكتوب بالانجليزي هو كمان. يا نوال انت فين يا بنتي؟ تعالي ساعديني، يا ابوك زمانه جاي. حاضر. عن اذنك، اصل ماما عايزاني في المطبخ، اصل انا كمان طباخه شاطره قوي. اتفضل. طب ما تدخل شقتك انت في الاول، عشان مش معقول يعني اقفل وانت واقف. طيب حاضر، اتفضل انت. طب اتفضل. ايه ده؟ انت فيك حاجه متغيره، انت حلقت شنبك. ده انت كنت مكبر نفسك قوي، ده انت كده صغرت يجي 10 سنين. تعرف كده احلى، اوعى تربيه تاني. أخي الحبيب محسن، ها أنا ذا أكتب لك زي ما وعدتك. أرفق لك أحدث صورة لي مع زوجتي نهى، لكن الأهم من ذلك أنني أرفق لك شيكا بمبلغ يكفي لشراء سيارة متواضعة تساعدك على الصراع مع زحام القاهرة الحبيبة. قطعت أنا ونهى مرحلة جيدة في مشوار الدراسات العليا، كما أننا نعمل في مستشفى بلندن يديره طبيب مصري كبير، وهو أحد أصدقاء والد نهى. رسالتي قصيرة هذه المرة، لكن رسالتي الجاية هتكون أطول من كده بكتير. أرجو أن تكتب إلي. أخوك المخلص حسن. انت محسن عاشور الشرقاوي؟ اسمه الدكتور محسن عاشور الشرقاوي يا حضر. لا يا هانم انت غلطانه، ده لا دكتور ولا حاجه. انت بتقول ايه؟ جوزي وانا عارفاه، دكتور يعني دكتور. لا يا هانم، ده مجرم خطير ونصاب، والبلطو والسماعه دليل اتهامه. ايه اللي انت بتقوله ده؟ اتفضل يا حضر، شهاده البكالوريوس بتاعته اهي. الشهاده دي يا هانم بتاعت حسن اخوه، وهو اللي مزود الميم دي بخط ايديه. بص يا هانم، لو شلنا الميم دي ممكن حضرتك تقريها؟ حسن يا بصبتي،
لا لا انا مش نصاب، انا مش كذاب، انا مش نصاب، انا مش كذاب، انا دكتور. الشهاده دي من حقي، انا اللي خليت حسن يبقى دكتور. البكالوريوس ده من حقي، انا دكتور. انا عرفتكم كلكم، صدقوني انا اشطر منه. انت نصاب، انا مش نصاب، انا مش نصاب، انا مش نصاب، انا مش كذاب.